شايف ان الاستثمار كلمه كبيره ومعقده؟ طب ركز معايا لان اللي جاي هيغير لك طريقه تفكيرك. اهلا بيكم، انا عز الغريب ودي حلقات انفستمنت 101. الاستثمار ببساطه هو انك تخلي فلوسك تشتغل مكانك، يعني بدل ما تسيب فلوسك زي ما هي تبدا تحركها في حاجه تديك عائد مادي على المدى الطويل. طب يعني هو ايه استثمار؟ الاستثمار ممكن يكون في البورصه زي شراء اسهم او شركات بتكبر مع الوقت، او في العقارات زي شقه بتاجرها او ارض سعرها بيزيد، او حتى في صناديق الاستثمار اللي بتدير فلوسك بالنيابه عنك. كل استثمار فيه يا اما عائد يا اما مخاطره. كل ما كان العائد المتوقع اعلى يعني مكسب اعلى، غالبا الخطوره بتكون اكبر. زي سوق الاسهم مثلا، ممكن تكسب كتير بس ممكن تخسر اكتر لو ما فهمتش اللعبه. في مصر في فرص حلوه جدا، خصوصا لو عندك وعي وخطه، من شهادات استثمار في البنوك لشراء ذهب لعقارات في مناطق بتتنفس نمو. بس اهم حاجه انك تبدا بالعلم. مفيش حاجه بس اسمها بستثمر وخلاص، لازم تعرف السوق، المخاطر، توقيت الدخول والخروج، وحتى تاثير الاخبار السياسيه والاقتصاديه. في الفيديوهات اللي جايه هنفكك مفهوم الاستثمار خطوه بخطوه، ازاي تختار مجال يناسبك، تبدا بايه لو راس مالك قليل، وتعرف ازاي تقيس المخاطر وتحمي نفسك. لو حابب تبدا رحلتك الاستثماريه بوعي، تابع الفيديوز اللي جايه.